مع الاخوان كنفتخر بمناسبة الذكرى المسيرة الخضراء. اجداد ديالي جوج بيهم كانوا شيفان د العسكر، وجوج بيهم حاربوا في الصحراء، وجوج بيهم جا فيهم الرصاص، وجوج بيهم ماتوا بالرصاص في حرب الصحراء. كنفتخر وكيحصل لي شرف بزاف نكون انا واحد من الابناء ديك الناس اللي ماتوا في الصحراء. هادشي كيفرح وكنفتخر به بزاف بزاف، ولكن للاسف بجوج بيهم ما توصلوش بلا كريمات اللي كان عطاهم الحسن الثاني الله يرحمه. بجوج بيهم السكن اللي عطاهم المخزن ساكنين فيهم ناس اخرين لا علاقة لهم بالمخزن. ودابا كنطلبوا من الدولة تشوف من هاد الناس اللي باقيين في الحياة، اللي شاركوا في المسيرة ونضروا، والناس اللي طاحت وناضت، وتكرمهم وديرهم في صفوف الامل كيف كدير الدول العظمى، وتشوف من هاد الملفات ويرجع لكل حق حقه، وترجع المعنى والاعتبار. ومن لا يعترف بالتاريخ لا حاضر له. والسلام عليكم.